السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي قلنا بي اش بي كوميرس. الجزء السابق كنا زدنا يعني الفورم ديالنا، وقلنا في هذا الجزء هذا غادي نزيدو الفونكسيون اللي هي نيو برودكت، فخصنا نزيدوها في دابا الداشبورد ما غاديش نحتاجوها. النافبار، هاد النافبار نقدروا نساليو معاه دابا في الحين باش كاع بلا ما، حيت انا ما كنحملش يبقاو شي باج مفتوحه اللي ما عندي من ندير بها، فغادي نساليو معاه دابا. غادي نجي نحيد هادي، نهز هادي من هنا، وغادي نجي لهنايا فين عندي هنايا لوجد، فغادي نجي يعني خصو يكون كونيكتي و ادمين يعني في نفس الوقت. ادمين عاد نافيشيو هاد لو ليان هذا. غادي نجي لهنا، غادي نهز هادي من هنا وغنزيدها هنايا، ماشي هنا، ماشي ها هنا، وانما ها هنا الفوق. فهنايا خص حتى يكون ادمين. غادي نحيدو هادي نديرو لها هكذا، وهنايا ادمين يعني يكون ادمين عاد يتافيشا هاد لا ليني هادي لتحت ديال ادمين. فغنجي لهنا نفعلو واحد شويه، غادي نديرو اند اف باغي باش بلا ما تبقى عندي انا لي باج اللي ما كنخدمش بهم، فما نديرلاش ولا اللي ساليتهم ما خصهمش يبقاو مفتوحين. فإلا جينا دابا غادي نلقاوها هو هنايا ادمين، ولكن ملي كيبان لي ميم عندو، حيت عندو هاد الناف لينك، غادي نعطيوه دروب ايتم في الكلاس باش يجي مقد مع خوتو. فإلا جينا درنا اكتواليزي هنا فهو ادمين، الا كليكينا عليه غيدينا للادمين. فهمتي؟ فدابا باش بلا ما تبقى مفتوحه عندي انا هاد النافبار هنايا، حنا فسالينا معاه. فغادي نمشيو دابا لاباج ديالنا ولا الكونترولر ديالنا اللي هو برودكت كونترولر. برودكت فين هو برودكت كونترولر؟ برودكت كونترولر هنايا غادي نزيدو الفونكسيون ديالنا اللي هي public function. قلنا نيو برودكت، لا نيو برودكت وهاد نيو برودكت هادي هنايا فين غادي نريكوبيريو لي دوني اللي غيجيونا، فتقريبا نفس داكشي اللي كنا درنا في اليوزرز، فما فيها باس الا كوبينا وكولينا. هنايا غادي نحتاجو هاد الاراي هادي، فنفس الشي غادي نكوبي غير هادشي اللي عندي هنايا، نزيدو عليه شي لعيبات اخرين. غادي نقولو if is set، يعني الا جاتنا، يعني الا كان عندنا الفورم سابميت، كليكينا على سابميت، فهاد الحالة هادي عاد غادي نريكوبيريو لي دوني ديالنا، حيت السابميت جات. فهنايا غادي نجي اول حاجة اللي غادي نريكوبيريوها، فعقل على السميات ديال الاخر ديال لي شون، بانك راك مسميهم هما هادو. فعندي هنا البرودكت تايتل، حيت الا ما دازتلكش الفورم عرف بانه راه عندك شي حاجه ماشي ديالك، بانك راك غلط في شي حاجه. هنايا ديسكريبشن، وحتى السميات ديال هنا، السميات ديال هنا يكونوا هما السميات اللي عندك في لاباز دو دوني. هادو السميات ديال لي شون اللي زدنا في الفورم. هنايا في النيم، هنا النيم برودكت تايتل خصو يكون عندك هنايا برودكت تايتل، وهنايا على حسب لاباز دو دوني السميه اللي عندك في لاباز دو دوني في لاطابل اللي هي برودكت، السميه ديال لو شون خصها تكون نفسها هنايا. وهنايا عندنا موراها كونتيتي، هنايا درنا برودكت كونتيتي. وهنايا عندي شورت ديسك، شورت ديسكريبشن، وحتى هنا راني درتها هي بحال شورت ديسكريبشن. وهنايا غادي نزيدو من بعد الشورت ديسكريبشن كاين برودكت ايماج. بالنسبه لليماج غادي نزيدو واحد الفونكسيون هي اللي غتزيد لنا ليماج. انا غادي فونكسيون هي اللي غتزيد لنا ليماج ديس ابلود فوتو، فخصنا حتى نديرو الابلود للفوتو. من بعد غنزيدو هاد الفونكسيون هادي، عاد نزيدو يعني حتى نريكوبيريو الفوتو، عاد نزيدو البرودكت. هنا الاولد برايس،
يعني الثمن القديم. وهنايا البرودكت برايس غادي نزيدو هنايا، وهنايا برودكت برايس، وهنايا برودكت كاتيجوري اي دي. نجي لهنا كاتيجوري اي دي، فكنظن بان عطيتو نفس السمية. فين هو الاي دي؟ هو هاد السيليكت هذا هو في برودكت اي دي صافي. باش ما نغلطوش، باش ما يعطيناش ايرور نبقى عاوتاني كنقلبو فين هي. هنايا الريزالت غيكون عندنا برودكت، هو برودكت عاوتاني في الكونترول في الاخر في كي سميتو في الموديل غادي نزيدو الفونكسيون اللي هي اد برودكت. اد برودكت هادي غادي تاخد الداتا صافي. من بعد ملي لا جاتنا الريزولتا هي هادي كنافيشيو ميساج ديال سوكسي برودوي اجوتي، وهنايا غادي نريتورنيو اليوزر البرودكت. نمشيو للبرودكت صافي. كانت شي ايرور غادي نافيشيوها هنايا هذا مكان. دابا قلنا غادي نزيدو بعدا الفونكسيون اللي هضرنا عليها ديال الابلود فوتو، اللي هي هادي اللي غنديرو بعدا الابلود فوتو. عاد ناجوتيو لوتيل، عاد ناجوتيو البرودوي، فغادي نديرو بابليك فانكشن ابلود فوتو. فابلود فوتو غادي نديرو واحد بعدا غادي نشوفو واش عندنا، غادي نسميو، غادي نزيدو واحد الفاريابل نسميوها اولد ايميج هادي. من بعد وغادي نزيدو هاد لو شون هذا، غادي نزيدوه عندنا غادي نزيدوه في هاد لو شون هذا. من بعد غادي نزيدوه عندنا هنايا في الفورم، فحيت خص الا لوتيليزاتور دخل لنا ليماج، يعني راه باغي يموديفي ليماج غادي نموديفيوها، ما دخلش غادي نخليو ليماج القديمه. فهادي غادي نحتاجوها، ما غاديش نحتاجوها هنايا في لاجو. في لاجو ضروري ما خصك تزيد ليماج، غادي نحتاجوها في لا موديفيكاسيون. فهاد الفاريابل هادي غير خليها هنايا، المهم عقل عليها. من بعد دابا نعاودو نرجعو لها. هاد برودكت كارنت ايميج دابا غير خليها تما وصافي. غادي نديرو داتا اللي فيها لا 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 يا حبيبي، لا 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 يا حبيبي، انا راني غلط يا حبيبي، غلط. ماشي هادشي خليتها من بعد، شي مازال غنوصلولو. دابا راه حنا في اللي غلط، انا غلط. دابا راه حنا في الابلود ايماج، على حسابني راني في الابديت ايماج. فدابا غادي نديرو الابلود، عاد نهضروا على الموديفيكاسيون. فغادي نحددو فين غادي تمشي لنا ليماج ديالنا. غيمشيو لنا للدوسي اللي هو بابليك، وفيه واحد دوسي ابلود. باش ما يعطيكش الايرور غادي تجي للبابليك هنايا، وغتزيد واحد الدوسي تسميه ابلود فين لي زيماج غيمشيو. هو هذا ابلود، فهمتيني؟ غادي تزيدو تمايا. دابا قلنا له بان لي زيماج غيمشيو لنا لهاد الدوسي هذا. من بعد غادي نريكوبيري التايم اللي هو الوقت الحالي هذا، غير باش غادي نزيدوه مع النيم ديال ليماج. من بعد غادي نريكوبيري السميه ديال ليماج، فغادي نقول str replace. هادي غير باش كنرومبلاسيو شي حاجه في واحد السميه. مثلا الا كان عندي اسباس او لا تيري في ليماج غادي الا كان عندي اسباس في ليماج غادي في السميه ديال ليماج. الا كان مثلا سميه ليماج سميتها صا ما تي، فاحنا غادي نعوضو هاد الاسباس هذا، غنعوضوه بتيري. هذا هو المعنى ديال هاد الكود هذا. الا كان عندنا الاسباس هنايا عوضو لنا بتيري، وغادي نقول str لور str تلور، يعني غادي نحول السميه ديال ليماج غادي نردوها. الا كانت عاوتاني ماجيسكول نردوها مينيسكول. فغادي تكون عندنا ليماج هنايا في ايميج. فغادي يبقى واحد المشكل ديال التيست ديال السايز ديال ليماج. غادي نخليه لك اخايا واختي، دير شويه ديال البحث. انت دير شويه ديال البحث، راه كلشي كاين جوجل، كلشي كاين. غير جوجلي غادي تلقى كلشي. غادي دير غير هكذا، دير تشيك ايميج سايز، فهمتي، بي اش بي، وغادي يعطيها لك باش تيستي على السايز ديال ليماج. حيت حنايا في بي اش بي ما كيعطيك ما تفوتش 8 ميغا. فغادي تيستي تقول الا كانت السايز ديال ليماج واش 8 ولا على حسب انت شحال باغي، على حسب لا باز دو دوني ديالك
8 ولا 2 ولا المهم نتا على حسب شحال بغيتي تحدد. فإلا كانت غادي تافيشي تورني واحد الميساج ديرور بانه راه لا طاي ديماج ديبا ليماج ديباس لا طاي ليميت ديال فهمتي اللي انت محددها. فهذا واحد ليكزيرسيس خليه عندك. المهم قضي نتايا تشوف كيفاش ديرلو. فإلا ما درتيش هكذا راه ما غاديش تتعلم. من بعد غادي نريكوبيريو التايب ديال ليماج. التايب ديال ليماج اللي هو واش بي ان جي ولا شنو هو الاخر ديالها. فغادي نريكوبيريوه دائما من الفايل واش بي ان جي ولا جي بي جي. وممكن عاوتاني دير واحد الاراي فهمتي دير واحد الاراي. هاد الاراي تسميها تيبس وفيها لي تيب اللي انت كتقبل مثلا بي ان جي جي بي جي جيف ولا الا بغيتي تزيد. مثلا الا دخل لك هو بي دي اف غادي تافيشي ايرور في داك الاراي. غادي تيستي على التيب غتقول اف ان هكذا ان اراي غادي تعطي الاراي اللي هي التيب. مثلا الاراي سميتها تايبس وغتعطي انت السميه اللي كتقلب عليها التيب ديال ليماج. فإلا ما كانش التيب كاين في داك الاراي غتقول له بانه هاد التيب مثلا راه ما مقبولش. لي تيب المقبولين هما بي ان جي. هادي فهادي من الامور اللي انا خليتها لك تزيدها. من بعد غادي نريكوبيريو ليكستونسيون اللي هي السبستر. غادي نريكوبيريو ليكستونسيون ديال ليماج. باش نريكوبيريو كنخدمو بالسبستر كنعطيها النيم اللي غادي تريكوبيري منو اللي هو السميه ديال ليماج. وكنقول لها فاش من بوزيسيون فين غادي تلقى str pose. هاد الفونكسيون str pose find the position of the first occurrence. غادي نقولوا له منين غادي يبدا يقطع من البوان. حيت حنا ليماج غادي تكون عندنا هكذا ايماج بوان جي بي جي مثلا. هاد ليكستونسيون باش نريكوبيريه غيجي هو غادي يقلب في النيم اللي هو السميه ديال ليماج. غادي يبدا من اول مره غيلقى النقطه غيريكوبيري. فاش غادي يلقى النقطه غادي يريكوبيري هاد جي بي جي هادي وغادي تكون عندنا حنا في ليكستونسيون. هذا هو المعنى ديالها. دابا سيدي ملي ريكوبيرينا ليكستونسيون خصنا نرومبلاسيوه غادي نديرو عاوتاني str replace. شنو غنرومبلاسيو؟ غادي نرومبلاسيو النقطة اللي عندنا هاديك البوان اللي عندنا غادي نرومبلاسيوها بالفيد. وفين عندنا في الاكستونسيون باش ما تبقاش عندنا داك النقطة فهمتيني. من بعد غادي نزيدو دابا عاد غادي نديرو الاسم اللي غادي يكون ديال ليماج. فغادي نديرو واحد كتسمى ريغولار اكسبريشن بريغ ريبليس. هذا ريغولار اكسبريشن الا كانت عندنا شي حاجه في ليماج ما كانت عندنا شي تيري فهمتي. فهنا غادي نديرو سلاش. كانت عندنا شي اونتي سلاش مثلا كانت عندنا شي نقطه. المهم غادي ندير هذا غير ريغولار اكسبريشن. ممكن انك تقلب عليهم في جوجل. كلشي راه كاين في جوجل في عمو جوجل. هادي غير ريغولار اكسبريشن اللي هي هادي. وهنا اس. فغير الا كانوا دي كاركتير ولا ارقام ولا شي حاجه اللي المهم شي حاجه اللي ما خداماش غادي نعوضوها باش ما يتانجسترش عندك في لاباج دو دوني دي كاركتير اللي انت ما عندك ما دير بهم. فهادي غير ريغولار اكسبريشن اللي هي هادي. فماشي ضروري. المهم غادي تفهم كل سطر. المهم غتعرف شنو. غادي نرومبلاسيوه بالفيد فين في النيم في حالة ما كان عندنا دي كاركتير. بريغ ريبليس نشوف نتاكد واش هي هادي حيت هادشي كيبان لي فيه بزاف ديال الاخر. فهنايا بوان اس باش ما يعطيناش شي حاجه اللي ما عندنا ما نديرو بها وصافي. فهادشي هو هداك تك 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 صافي. دابا سيدي غادي نديرو السميه ديال ليماج. السميه ديالها الاخيره. فغادي نكونكاطينيو النيم ديالنا اللي هو هذاك. غنكونكاطينيوه مع تيري. وغادي نكونكاطينيوه مع التايم اللي زدنا اللي هو التوقيت فاش زادت التصويره. وغادي نكونكاطينيوه مع البوان اللي هي البوان اكستونسيون معها ليكستونسيون يعني جي بي جي ولا بي ان جي ولا شي. فدابا غادي ندوزو الابلود. غادي نقول if move upload فايل. وغادي نعطيو الفايل اللي هو ليماج ديالنا. غادي نقول ايماج وهنايا طومب نيم. فغادي يكون عندنا واحد النون اللي هو طومبورير.
وكنعطي فين غادي تزاد هاد ليماج، فغادي تزاد في الداير اللي هي الدايركتوري اللي زدنا اللي هي البابليك ابلودز، كنعطي سلاش وكنكون كاطينيها مع السميه ديال ليماج. فاين فوا غادي دوز ليماج غادي يوقع الابلود، غادي نزيدوها في الدوسي مع السميه اللي حددنا. فدابا هذيك ليماج اللي تزادت غادي نديرو لها، غادي نريتورنيوها حيت هي اللي غادي تزاد في لاباز دو دوني. ما كانتش الا ما كانتش عندنا الا ما كانتش عندنا المهم الا ما كانتش عندنا هاد ليماج هادي، غادي نجيو بعدا هنا غنزيدو واحد الفاريابل هي اللي كنت هضرت عليها في الاول اللي هي اولد ايماج، غنزيدوها هنايا وغنعطيوها النال. فهادي غادي نحتاجوها في الموديفيكاسيون، حيت في الموديفيكاسيون كيف قلنا الا ما زادش هو تصويره جديده وبغا يخلي غير القديمه، هاد اولد ايماج غادي نعطيو هذاك التصويره القديمه هي اللي غنريتورنيوها هنايا. غادي نديرو ريتورن ها هي اولد ايماج، فما غاديش ما غنزيدو والو، حنا غادي نريتورنيو غير التصويره القديمه. وإلا ما عطاهالناش الا ما كانتش في يعني الا هو دار لاجو يعني هذه كانت نال، يعني راه غادي تدوز غادي نخدمو بلاجو، فغادي تيكزيكوتا هاد الكود. وإلا كانت عندنا هنا الاولد ايماج غادي تريتورن هنا، وهي في جميع الحالات حنا عطيناها نال هنا ديما غادي تريتورني النال. المهم حنا غادي نعرفو علاش حنا كنريتورنيو النال. شفت شي حاجه عندي هنايا انكسبكتد، شي حاجه ماشي هي هذيك ياك، شي حاجه ما هياش. فنشوف شنو عندي هنايا. انا راني ناسي واحد القوس، نسينا واحد القوس، ها ياك، واش ناسي قوس ولا ناسي شي حاجه اخرى. المهم اف موف فايلز عندي ايماج تومبورير، كيبان لي هادشي هو هداك فين كاين. عندي هنايا 6. صافي حيت راني داير القوس هنا وخصني نورمالمون ما نديرش القوس، كنصيفط الفيشي ونعطي الشومان فين غادي يمشي. فدابا سيدي غادي ندوزو نديرو اول تجربه، نديرو تيست. قالك expected end of file online 67. شتي شي حاجه ما هياش هنايا. هاديك شي حاجه غلطان فيها ولا كيفاش؟ شي حاجه عندنا فيها الغلط، معرفتش فين كاين شي ايرور، شي حاجه نسيتها، شي حاجه ما هياش. غادي ندير بوز نشوف فين كاين المشكل ونرجع. بكل بساطه كانت عندي هنايا واحد السينجل كوت، فهي اللي كانت دايره لنا المشكل، فخصنا هنايا الدوبل كوتس. فدابا عاد هو ما كاينش المشكل، فغادي نعاودو نديرو اكتواليزي. الا جينا دابا غادي نشوفو ناجوتيو شي برودوي، نسميو شي حاجه كما كانت، مثلا ما اي حاجه توشيبا ولا شي حاجه. المهم هكذا توشيبا. هاد البسودو هذا ما عرفتش، هاد البسودو منين خرج لنا البسودو، خصنا نحيدو هاد البسودو هذا. بلاتي خصنا نرجعو عن هذاك البسودو، بقى عندي من الاخر. هو هذا البسودو هذا ماشي بقى عندي من الفورم ديال لاجو اللي كنت درت كوبيات من الاخر. فدابا عاد مزيان. قلنا غادي نديرو توشيبا، غادي نديرو توشيبا لا توشيبا is great ولا is a great choice for me. نديرو هكذا وهنايا هكذا، وهنا غادي نشوفو نديرو ملتي ميديا. البري غنديرو مثلا شي 2000 وهنايا 3000 وهنايا الكونتيتي غنديرو 10 وغادي نسيليكسيونيو شي ايماج. سيليكسيونيو ليماج، غنديرو اي ايماج المهم اللي بان لنا. غنزلو هاد ليماج هادي،
فانا سيليكسيونيت ليماج غندير فاليدي. فعندي ايرور فين هادشي؟ قالك في اللاين 36 اندكس برودكت تيري undefined index product تيري و undefined وهادي str pose expect وهنا call to undefined. حقا راه مازال مزدناش مازال مزدناش الاخر هادي الله يعاف علينا مازال مزدناش هادي صافي مازال مزدناش كيسميتو لاجو الفونكسيون في الموديل. شنو هنا قالك برودكت 36 هنايا راني شتي هنايا راني غلط هادي نسيت خصني نزيد ديسكريبشن. بعدا حنا لقينا هاد لي زيرور اللهم نلقاوهم دابا ولا نلقاوهم حتى كاين في 58 هنايا قالك str pose خصها جوج ديال لي بارامتر. هنايا شنو كاين سبستر str فين كاين هذيك خلك في 58 ياك في الابلود فايل كاين اكستنشن هنايا هنا str pose راني غلط انا خصني بعدا نعطيه حتى النيم مني غادي تبدا النيم هو اللي غتقلب فيه غتحبس في البوان غادي تريكوبيري ليكستونسيون. زيد نشوفو شي اخر قبل ما ندوزو للموديل. هذا غير call to undefined method صافي دابا راه حنا مزيانين. دابا غادي نمشيو اسيدي للموديل. الموديل ديالنا هو اللي غادي نزيدو فيه الاخر هنا في البرودكت. فانا مازال ما زدتش الفونكسيون مشيت كنتيستي هنا public function product برودكت. فغادي نجي نشوفو اليوزرز فحيت اليوزرز ديجا كنا درنا فيه هادشي ماشي هنايا في اليوزر. فغير باش نريكوبيري حيت انا كنعجز نكتب هادشي كامل غادي نكوبيه وغادي نجيبو ونكوليه هنايا. فدابا قلنا غادي نديرو دابا لاجو غادي ندوزو مباشرة لاجو. دابا لاجو سيدي غادي نديرو سيدي خصنا اول حاجه سيدي نريكوبيريو نعمل سيدي. فعندنا اد برودكت بلاتي هنايا عندنا انسيرت انتو برودكتس وعندنا شنو كنزيدو برودكت تايتل. عندنا هنايا حيت كلهم بادين برودكت فعندنا برودكت description عندنا product description more description عندنا quantity عندنا product more quantity عندنا product image وعندنا product price وعندنا old price وعندنا short disk. كنظن هادشي اللي كاين. والكاتيجوري اي دي نسيتها كاتيجوري اي دي. وهنايا غادي يكون نفس الشيء هنايا في هادو نفس الشيء هنايا quantité image وهنايا غادي نديرو الفيرغول. فين هي ليماج هنا البرايس وغادي نديرو عاوتاني فيرغول وهنايا الشورت هنايا البرايس الأولد برايس شورت ديسك وهنايا برودكت كاتيجوري اي دي. فهادي دابا خص شحال من خطره كطلع ايرور ديال لي شون اللي داير نتا ماشي هما نفسهم اللي كاينين هنا. فنديرو نحسبوهم 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. انا راني داير واحد الايرور هو انني ما زيدتش هنا دو بوين وهنا دو بوين وهنا في الشورت ديسك دو بوين وهنا دو بوين راني نسيت ما زدتهاش باش ما يعطيناش الايرور. وغادي نجيو لهنا عاوتاني غادي نزيدو نفس الشيء product title
product description product quantity شنو اخر product image غنجيو نكوبيو شحال عندنا تما 4 مازال خاصنا 4 غادي نجيو لهنايا غنكحزو هادي لهنا وهادي فما عرفتش علاش VS كود ما اورغانيزيش الكود كما اورغانيزيه في الجافا سكريبت. في الجافا سكريبت هي كتكتب كدير اونريجستري صافي كيتقاد الامور. قلنا عندنا البرودكت ايميج، عندنا البرودكت برايس، عندنا الاولد برايس، عندنا الشورت ديسك، عندنا برودكت كاتيجوري اي دي. فدابا هادو هما الاخر ديالنا. دابا صافي غادي نيكزيكوتيو ونجربو نشوفو. فغادي نجيو لهنا غادي نعاودو نمشيو للادمين ولا نعاودو نصيفطو هذا. المهم اللي بغيتو نديرو اكتواليزي نعاودو نصيفطو نشوف. فعندنا انتجريتي كونسترانت كولوم برودكت تايتل كنوت بينال عندنا شي ايرور. برودكت تايتل ها هي، ولكن حنا هنايا في اد برودكت فين هي؟ هنايا راه ديجا عندنا نيم برودكت تايتل، وهنايا برودكت تايتل، ها هو برودكت تايتل بوست برودكت تايتل. فغادي نشوفو ليماج واش دازت ولا ما دازتش. فها هي شتيها ليماج، هي راه ديجا دازت. الا جيتي تشوف تلقى ليماج دازت، ها هي انيمال كداكداشي. فواخا ما فتحاش المهم راه ليماج راه كاينه. فممكن انك دير عاوتاني تزيد تقلب فخصك تزيد تبحث باش تبقى تسوبريمي ليماج، مثلا تسوبريمي ليماج من الاخر. المهم غادي نديرو عاود شي طرشيبه اخرى، نعاودو نديرو واحد التست نشوفو واش غادي تزاد هادشي ولا ما. نخليو ملتي ميديا ولا نديرو شي حاجه اخرى. غنديرو الكونتيتي مثلا، شوفو شي ايماج كما كانت. ايماج اي ايماج كما كانت صافي. غادي نشوف هاد الايماج هادي. فإلا درنا فاليدي كولوم برودكت كنوت بينال، فين هادشي؟ في برودكت بوان بي اش بي لاين 50 عجب. ما عرفتش فين كاين الايرور بالضبط. كاين مشكل يا حبيبي. واخا بلاتي حنا ما غناجوتيو حتى لعبه دابا. غادي نديرو غير برنت. شوفو غير الداتا اللي كتجي عندنا شنو فيها. برنت ار داتا، شوفو غير الداتا شنو فيها بعدا. فهادو هما لي زيرور اللي كطيحو فيهم وكتبقى تصيفط لي. فهكذا خصك دير الا بغيتي تقلب فيها عندك المشكل. فانا عندي البرودكت تايتل توشيبا، برودكت ديسكريبشن ها هو، كلشي جاي. هانتا كلشي كاع جاي. ليماج ها هي، كلشي كاين، كلشي ها هنا. واخا هكداك كيعطينا الايرور عطانا عندنا اد برودكت داتا. فهنا هو برودكت تايتل ديسكريبشن كونتيتي. فإلا جينا لاد برودكت هنايا، فين هو هاد برودكت؟ هو هذا. فعندنا برودكت هنا تايتل، برودكت تايتل انسرت انتو برودكتس، وهنايا هما هادو، وهنايا ها هي فهمتي. واخا سيدي غادي نجيو لهنا حتى هنا. غادي نديرو بلاصة ما نديرو هادشي كاع حنايا. غادي نديرو هكدا، غنديرو برانت بلاتي صافي. انا خصني بعدا نعطيها البارامتر داتا. منين هو غادي ريكوبيري؟ فانا ما عطيتوش الداتا فهمتي. داكشي علاش ربما انت راك تكون لاحظتيها الا كنتي
انتبهتي لها راه برافو عليك، راك ماشي في السكه الصحيحه. فهي انا هنا عاطيه داتا، ولكن هنايا راني ما هنايا في برودكتس فما ريكوبيريناش الداتا. فدابا غادي نديرو اكتواليزي مره اخرى ونصيفطو الفورم. فودانا البرودكتس، قالك برودوي اجوتي. فإلا جينا لهنايا غادي نلقاوها هو توشيبا ولا هو ليماج هنا مافيشيا غير حيت انا راني مريكوبيريها من داك لو ليان. فإلا بغينا دابا نبدلو ليماج غنجيو للبرودكتس، فين هنايا هي اي ام جي ديالي، هاد السورس هادي غادي نديرو لها هكدا، غادي نحيدو هادي دابا من هنايا حيت مغاديش نحتاجوها، نديرو لها هكدا. فدابا الا بغينا نريكوبيريو عندنا حنايا ديجا في public slash uploads slash غادي نهزو دابا عاد غادي نهزو ليماج ديالنا اللي هي هادي هنايا، غادي نجيبو هادي وغنديروها هنايا product image وغادي نكوبيو هادي حيت غادي نحتاجوها حتى في ماتر من الاخر. فغادي نديرو اكتواليزي، ها هي شتي ها هي تافيشات ليماج. فهادو ما تافيشاوش حيت بدلنا، هادي هي ليماج انا اللي زدت. فغادي نديرو نفس الشيء حتى في لاكوي وفي باقي الاخر في شو. فهنايا فين عندي ليماج اللي هي هاد ليماج هادي هي غادي نسوبريميو هادشي حنا كنا دايرينو غير على حسب تيست وصافي، باش كنا كنتيستيو نفس الشيء حتى في شو. شتي نفس الشيء حتى في شو. هنايا غادي نمشي لشو وغادي نزيدها فين هي هذيك، فين هي الايميج هي هادي. غادي نحيدو هادي من هنا، هادي نحيدوها وغادي نزيدو الايماج ديالنا. شتي دابا ما عرفناش حتى شنو كوبينا من هنايا، كوبينا ما كوبيناش داكشي كماين باغي. فدابا الا جينا ودرنا اكتواليزي بالنسبه ليزيماج الاخرين ما غيعطيو مناش، ولكن هادي هي توشيبا هي هادي. فإلا كليكينا عليها فهنايا كاين واقيلا شي مشكل، فغنسبكتاو ونشوفو فين كاين المشكل. نشوفو الاليمنتس حيت انا ولفت كنخدم غير بالكونسول، فمشيت مباشره نحو الكونسول. فهنايا الكول ام دي شحال من طاق صافي بقينا هنا. صافي ايماج طوب ما فيها والو، شتي ما كاين والو هنايا، كاين شي حاجه ماشي هذيك. فين هي هذيك؟ عندي في شو هنايا هنايا حيت هذا اوبجيكت صافي، حيت هنايا خدامين بالاوبجيكت ماشي بالاراي. وهادي راني سبقت وقلتها لك. فهنايا تعرف بيننا راه حتى حنا كنغلطو. فدابا هي ليماج ديالنا هي هادي اللي زدنا، والبرودوي ديالنا هما هادوك. فدابا حنا درنا سيدي لاجو، بقى لنا لا موديفيكاسيون غادي نديروها في الجزء القادم، ومن تما غادي نموديفيو هاد التصاور هادو غادي نديرو لهم لا موديفيكاسيون. فهذا ما كان في هذا الجزء هذا، واخا كان طويل جدا. الا عجبك هادشي جيم بارطاجي، تابونا في لاشين اصاحبي، نزيدو شويه للقدام، تابوناو معنا وزيدونا شويه للقدام. يلا نشوفو في الجزء القادم.